واش راكم خوتي؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ تحياتي لكم، شكرا بزاف my family. واحد السؤال جاني اخوتي في واحد التعليق، ولكن اليوم قررت انني نجاوب عليه ونعطيكم نصيحه، علاش لا؟ كالعادة كما ولفتكم دائما وابدا، وساظل على هذا المنوال ان شاء الله. واحد الاخ قال لي عنده جاتو فرصه، بغى يشري فيزا، قال لي شنو النصيحة اللي تعطيني؟ هو عنده شي جامع شي صريفه الفلوس، بغى يشري بها فيزا، يجي هنا قطر يخدم، يقلب على راسو، ما يسهل عليه. المهم وانا غادي نقول لك اخويا الزين وجميع الاخوان اللي كيتابعوني، اي واحد جاتو فرصة باش يشري فيزا، ماشي نقول له ما يشريهاش، يتوكل على الله، يقدر يجرب حظه. ولكن ركزوا على هذه القضية بزاف اخوتي، ركزوا على هذه القضية اللي غادي نقول لكم بزاف، لان ملي كتشري الفيزا كيجيب لك هذاك العقد العمل، فيزا عمل. ركزوا على المهنه، المهنه، المهنه. الا كنتي غتشري فيزا فيها مثلا خياط بحالي انا، او لا مثلا فيها قباص، او لا فيها بناي، او لا نجار، او لا، بلا ما تشريه. نصيحه، بلا ما تشريه. علاش؟ لان الوظيفة هنا، الوظيفة لما كانتش عندك شي وظيفة زوينه، جايب شي وظيفة مزيانه، ابسط حاجة ما يمكنش لك ديرها. اشنا هي ابسط حاجه؟ وهي ال permis. permis، الا بغيتي دوز permis ما يمكنش لك، حيت هاد المهن هادو اللي طايحين مانعينهم من ال permis. اول حاجه، بغيتي تمشي تنقل الخدمة اخرى تلقى مشاكل، فهمتي؟ من الاحسن قول لي هذا اللي غيصايب لك الفيزا، قول لي يصايب لك شي حاجة مثلا مدير مبيعات، محاسب مثلا، شي حاجة بحال هكا، فهمتي؟ اما يمشي تجي تشري فيزا مثلا بالمهنه كما قلت ديال قباص ولا خياط ولا نجار ولا حتى المطاعم، انا قلت لك ابسط حاجة يمكن لك ديرها ممنوعه. علاش؟ هاد المهن هادو حيدوا لهم ال permis، وحتى بغيتي مثلا تخدم في شي وتيخدموك في الثمن، والثمن تيتخلصوا شوية ناقص، فهمتي؟ علاش انا تنقول لك مثلا الا حتى ما تجيبش هاد المهن هادو؟ حيت الا قدر مثلا الا جيتي مثلا مدير مبيعات او لا مدير شي حاجة بحال هكا، اجي هنا ما غتلقاش خدمه. شنو غدير؟ تضارب دوز permis، تمشي تخدم هنا. المهم تدبر شوية مع ال transport هنا وهادي، تحرك تدبر على راسك. المهم كانت اخوتي هذه النصيحة صغيرة حبيت نشاركها معكم، ونتمنى نكون دائما على حسن الظن ديالكم. ولا شفتي راسك استفدتي من هذا الفيديو، فما تنساش خويا الزين، اختي العزيزه، بارطاجيوها مع اصحابكم. ومعكم خوكم عبد الصمد المغربي في قطر. مرة مرة اي واحد عنده شي سؤال فما يبخلش غير يكتبوا لي في التعليقات ان شاء الله، وغادي نجاوبكم على الاسئلة ديالكم. مرحبا بكم خوتي خواتاتي my family كالعاده، شكرا بزاف. دابا انا غادي للخدمه، برا شي 4 شي 35 ديال العشيه. كما كتشوفوا الغروب، الغروب الفوق، الشمس غادا تغرب. غادي للخدمة دابا اخوتي، وقلت ندردش معكم في هاد شويه، حيت راه غبرت عليكم هاد الايامات، ما كنحس براسي شوية مرخي، ماشي هو هذاك. المهم ماشي مشكل، سمحوا لي بزاف وعذروني. الانسان اخوتي كيتعب الصراحه، كيجيو بعد شي وقيته كتحس براسك ماشي هو هذاك. هنا هذا معيدر، البلاصة سميتو معيدر، الشارع سميتو شارع معيدر كما كتشوفوا هو هذا. وغادي نقطعوا ال chantier، ندوز بعدا ناخذ واحد الكويز ديال الشاي كيف العادة دائما. بنادم كيفيق من الناس، تيفيق شوية مغمض، نحلوا العوينات. peace لكم خوتي، تحياتي، شكرا بزاف. بارطاجيو مع صحابكم. معكم مغربي في قطر عبد الصمد، I love you. يلا خوتي نشوفكم في فيديو جاي، الى اللقاء.